Welcome to Unit 3 Lesson 1 and 2. أول حاجة معانا كلمات famous, popular, bird, big smile, Europe, fan. fan هنا مش معناها مروحة، لا fan هنا معناها إيه؟ معجب أو مشجع. look like, mustache, goal, runner, sport star, team. في بقى كده هير ستايل معناها انواع قصات الشعر. اول حاجه معانا curly hair, dark hair, short hair, straight hair, blonde hair, long hair. دي كلها انواع من قصات الشعر المختلفه. في بقى كده sports العاب رياضيه زي basketball, running, squash, volleyball, carry, description, insect, Italian, glasses, normal, person, present, the Cairo Tower, tortoise. الجزء اللي بعد كده محمد صلاح is an amazing footballer. لاعب كرة قدم رائع. What does your best friend look like? Okay. The is a very slow animal. حيوان بطيء جدا. هي حيوان ايه؟ tortoise السلحفاة. تمام. الجزء اللي بعد من كده language expressions تعبيرات لغوية. jump high, play video games, talk to fans. ونلاحظ هنا من حرف ال في كلمة talk silent. score a goal, take a holiday, give money. في بعد كده preposition حرف الجر easy for, have time for, go at بيجي بعدها السرعة, pick up, play for, short for a footballer, talk to, travel around. وزي بعد كده choose. محمد صلاح كان a lot of goals. محمد صلاح يقدر انه score a lot of goals يحرز الكثير من الاهداف. كريستيانو رونالدو plays for النصر فوتبول كلاب in the KSA. بيلعب لصالح نادي النصر في المملكة العربية السعودية. build, built, fly, flew, flown, give, gave, given, win, won, won. في بعد كده كلمة وعكسها الأنتونيم بتاعها fast, slow, poor, rich, strong, weak, tall, short. في بعد كده language notes تعبيرات لغوية خاصة بينا tall و long. tall معناها طويل و long برضه معناها طويل. طب ايه الفرق منهم بقى؟ tall طويل رأسي من أسفل إلى أعلى، أما long معناها طويل أفقي بالعرض يعني معنى أصح. my brother is tall أخي يكون طويل، أما she's got long hair بمعنى هي تمتلك شعر طويل long. الجزء اللي بعد كده how to describe someone's hair إزاي نصف شعر شخص. أول حاجة hair نجيب أول حاجة الحجم size اللي هو الحجم، color اللون، pattern النمط بتاعه أو الشكل بتاعه. بعد كده نجيب إيه noun. يبقى كده أول حاجة size color pattern noun. حجم لون شكل الاسم. حجم لون شكل اسم. أول حاجة في الحجم إما يا long يا short يا طويل يا قصير. أما الcolor أي لون بقى إيه راحتنا بقى black dark black dark brown blonde. أما الباترن بتاعه الشكل بتاعه هيبقى curly straight short curly straight. تمام كده. noun hair. محمد صلاح has got a long dark curly hair. محمد صلاح يمتلك شعر مجعد اسود طويل. للصورة الملامح الشخصية بنستخدم what بيجي بعدها do أو does على حسب الفعل. لو فعل مفرد بيجي بعد does.
بيجي قبله does. لو فعل دي جمع يجي قبله ايه do على حسب الفعل بتاعنا. تمام. بعد كده look like. For example, what does your father look like؟ هنا your father أبوك مفرد فجبنا معاه ايه does. أما لو فعل عندي هنا جمع بيجيب do. تمام. He's got short dark hair. هو يمتلك شعر قصير غامق. الجزء اللي بعد كده الكلمة والسبب بتاعها كلمة مرادفها famous well known. ولاحظ ان حرف K هنا في الكلمة دي silent. well known strong powerful. في بعد كده suffix لاحقة football footballer. prefix funny unfunny. زي ما قلنا قبل من كده ان البريفكس بتنفي معنى الكلمة، يعني حروف بنحطها في اول الكلمة عشان ننفي معناها. مثلا كلمة funny مضحك او ممتع، جبنا unfunny معناها غير مضحك، فهنا كده نفينا معنى الجملة او معنى الكلمة. تمام. اما suffix هي حروف بنحطها في اخر الكلمة عشان نغير وظيفة الكلمة ذات نفسها. ازاي؟ مثلا فوتبول كرة القدم كاسم كرياضة، اما لو قلنا فوتبولر معناها لاعب كرة القدم. تمام. الجزء اللي بعد من كده similar spelling different meaning، كلمات مشابهة في النطق بس مختلفة في المعنى. كلمة hair وكلمة here fans fans bird bread. في بعد كده مازن ومام، محاسبة مازن ومام. there is my friend سمير. هذا هو صديقي سمير. I don't know سمير. لا أعرف من هو سمير. What does he look like؟ ماذا يبدو؟ كيف يبدو؟ He has got short dark hair. هو يمتلك شعر أسود أو غامق قصير. تمام. Mom. Oh, I think I can see him. Has he got glasses؟ هل يمتلك أي نظارات؟ هل بيلبس أي نظارات؟ No, he hasn't. لا يلبس أي نظارة. His dad's with him. والده معاه. في نفس الصورة. Has Samir's dad got a beard؟ هل يمتلك أي لحية؟ هل والده يمتلك أي لحية؟ Yes, he is. Yes, he is. نعم، إنه يمتلك كذلك لحية. أبو سمير يمتلك لحية. كده معانا صورتين، يا دي أو دي. تمام. الجزء اللي بعد من كده Oh yes, I can see سمير now. يبقى كده سمير عنده short hair وأبوه عنده لحية. هنا short hair وادي لحية، وادي الصورة الصحيحة. خلاص. الجزء اللي بعد من كده Do you think that Mazen mother has met سمير before؟ هل تعتقد إن الأم مازن قابلت سمير قبل كده؟ No. No I don't. ليه قلت كده؟ لأنها بتسأله عن شكله ذات نفسه. لأنها بتسأله عن شكله، كيف يبدو؟ بتسأله عن ملامحه. فهو اللي عارفاه أكيد مش هتسأله عن ملامحه. How do you know؟ because نكتب هنا بقى كتابة. Because she asks about his appearance. لأنها كانت بتسأله عن شكله. تمام. الجزء بعد من كده complete the description with these words. أكمل أوصاف هؤلاء الناس. The woman in the first picture has got long straight hair. المرأة أو الست اللي هي في أول صورة تمتلك شعر long straight hair، شعر مستقيم طويل. And glasses ونظارة. The man in the second picture has got short curly dark hair and mustache. أما رجل في الصورة الثانية يمتلك شعر كيرلي مجعد قصير غامق، ويمتلك أيضا mustache شنب. تمام. The second woman has got short blonde hair. أما المرأة الثانية تمتلك شعر قصير blonde أشقر. The second man has got short dark hair and a beard.
يعني الرجل الثاني يمتلك شعر اسود قصير، ويمتلك ايضا ايه beard، لحية. تمام. الصورة بعد من كده look at the photo what do you know about the sport star. انظر لهذه الصورة واكتب ماذا تعرف عن هذا النجم الرياضي. أول حاجة محمد صلاح is my favorite sport star. محمد صلاح هو نجم رياضي المفضل بالنسبة لي. He plays football for very good team in Europe. هو بيلعب كرة قدم لصالح فريق جيد في أوروبا. He plays for Egypt. وهو أيضا يلعب لصالح مصر. أيضا he is very good at scoring goals. هو جيد جدا في إحراز الأهداف. He is a fast runner. هو لاعب سريع. محمد صلاح has usually got a big smile. محمد صلاح يمتلك أيضا ابتسامة عريضة. big smile معناها مش ابتسامة كبيرة، ابتسامة عريضة. He is quite short. وإلى حد ما قصير for a footballer بالنسبة كلاعب. He is 1.75 meters tall. طوله قد متر فاصلة 75 سنتي. In this photo في هذه الصورة محمد صلاح has got dark curly hair and a beard. محمد صلاح يمتلك شعر كيرلي مجعد اسود ولحية. تمام. واللي بعد من كده he is kind person. هو شخص ودود عطوف. he gives money to build schools and hospitals in Egypt. هو بيتبرع بالمال علشان يبني مزيد من المستشفيات والمدارس في مصر. he also gives money to poor people. هو أيضا يعطي المال للناس الفقراء. he is very friendly. هو فعلا ودود and he always talk to his fans. ودايما بيتكلم مع معجبينه. he has not got much time for hobbies. هو لا يمتلك مزيد من الوقت للهوايات. but when he is at home بس لما يكون هو في المنزل he enjoys playing video games and watching films. هو بيستمتع لما يكون في المنزل بتاعه بيستمتع بلعب ألعاب فيديو جيمز، ألعاب الفيديو and watching films مشاهدة الأفلام. تمام. أول حاجة معانا كلمة يوروب. تعالى ازاي ننطق الكلمات دي. يوروب مش إيروب لا يوروب. score. محمد صلاح is a kind person. شخص عطوف. explain وضح ليه هو شخص عطوف. هنقول نرجع تاني he gives money to build schools and hospitals. هذه الإجابة صح. تمام. وزي بعد كده do you think محمد صلاح is a role model. هل تعتقد ان محمد صلاح role model قدوة يعني؟ نقول أكيد yes. why لماذا ممكن نقول he gives money to poor people. he is very friendly. هو فعلا ودود and he always talks to fans. بيتكلم مع معجبينه. فهو دايما مش هو مغرور يعني. هو في صفات لحد ما إيجابية هوت. تمام. ده ممكن نعتبرها إجابة السؤال التاني. تمام. الجزء اللي بعد من كده which sport would you like to practice. ما هي الرياضة التي تود أن تلعبها أو تمارسها. listen and circle the correct words. my favorite sport star is دعاء الغباشي. يعني النجمة الرياضية المفضلة بالنسبة لي هي تكون دعاء الغباشي. تمام. she plays volleyball for Egypt. تلعب كرة اليد لصالح مصر. she is very tall. هي فعلا طويلة. she is 180 centimeters tall. طولها حوالي 180 سنتي. بالنسبة كبنت هي طويلة. she is strong and she is fast. هي فعلا قوية وسريعة. she can jump very high. تستطيع القفز عاليا. she is friendly. هي فعلا ودودة. she always has a big smile. طبعا لديها دايما ابتسامة كده كبيرة عريضة. تمام. الجزء اللي بعد كده محمد صلاح can score lots of goals and he can run very fast. بمعنى ان محمد صلاح يستطيع احراز الكثير من الاهداف ويستطيع الجري بسرعة. he lives in England. هو بيعيش في انجلترا. he can speak English of course. وبالطبع يستطيع التحدث باللغة الإنجليزية. he lived in Italy for 2 years. هو عاش قبل كده في إيطاليا لكام سنة؟ سنتين. so he can speak Italian. وعشان كده يقدر يتكلم إيطالي too أيضا. he's a famous so he can't have a normal life. وعشان هو مشهور هو يستطيع أن يحيا حياة طبيعية. if he goes outside. لو هو خرج لو هو مثلا عاوز يخرج many people want to talk to him. كثير من الناس عاوزة تتكلم معاه. he is very busy. وفعلا مشغول. he can't take many holidays.
هو لا يستطيع أن يأخذ أجازات. تمام. الجزء بعد كده خاص بالنطق. England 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 famous famous Italian Italian. الجزء بعد كده how many languages كان محمد صلاح speak؟ كم لغة محمد صلاح يقدر يتكلمها؟ احنا قلنا قبل كده بيتكلم إيطالي وبيتكلم إنجليزي والطبع يتكلم مصري لأنه مصري، بيتكلم عربي لأنه مصري. يبقى كده كام لغة؟ 3. كده كام؟ كده 3. THRE.